بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي متابعين ومتابعي قناة ابن آدم، أسعد الله صباحكم، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في سلسلة حلقات كورونا، المعرفة خير من قنطار علاج. الحلقة رقم 3 راح تكون إنه متى أقلق في حال أجتني أعراض فيروس كورونا المستجد. أعراض فيروس كورونا المستجد الكل بيعرفها، صار اللي هي السعال، العطاس، ارتفاع درجات الحرارة، وضيق النفس. طبعا المشكلة إنه هذه الأعراض كل إنسان فينا مر فيها. ليش؟ لأنه الفيروسات يعني عددها بالملايين، واللي اكتشفوها تقريبا 5000 حالة فيروس اللي عرفت طبيا. لذلك أنا متى أقلق إذا أجتني هاي الحالات؟ الآن يمكن الناس اللي بتجيهم هاي الأعراض أعدادهم بالملايين على وجه الأرض. ليش؟ لأنه إحنا بموسم الشتاء. فمتى أقلق؟ متى أميز أنه أنا لازم أقلق إذا أجتني هاي الأعراض ولا ما بقلق، ما بتوتر؟ في متى تقلق؟ في مسألتين. إذا كنت قادم من دولة موبوءة، دولة تفشى فيها الوباء، يعني مثلا كنت قادم من إيطاليا، كنت قادم من الصين، كنت قادم مثلا من إيران، كنت قادم من اليابان، هاي الدول تقريبا اللي انتشرت فيها الفيروس كورونا المستجد بشكل متفشي وكبير، هون انت بتقلق، تشعر بالقلق. ايضا تقلق في الحالة الثانية اذا كنت قد كان بينك احتكاك بينك وبين شخص تم عزله طبيا، يعني شخص شخص طبيا انه مصاب بفيروس كورونا. فيما عدا ذلك لا داعي للقلق ولا داعي للتوتر. قد يكون رشحة عادية، قد تكون انفلونزا عادية أصابتك مئات المرات قبل ذلك. شو الإجراء اللي بتعمله في هاي الحالة؟ انت بس بدك تتابع مع الطبيب، العيادة اللي موجودة، بدك تاخذ خافضات الحرارة، بدك طبعا ما بتاخذ مضاد حيوي لأنه المضاد الحيوي للبكتيريا مش للفيروس، وتراقب درجات حرارتك، وتاخذ فيتامين سي، وتهتم بصحتك، وتراقب هل الحرارة عم تنزل مع خافض الحرارة ولا لا. إذا نزلت مع خافض الحرارة فهاي رشحة عادية، وعيارها من زي ما كلكم بتعرفوا من يوم ليومين لثلاث. إذا طولت الأعراض بعد 3 أيام، يعني فيك إنك تراجع الطبيب المختص، إنه أنا صار لي أكثر من 3 أيام أو 4 أيام وما نزلت حرارتي، مثل الشاب الأردني الله يجزاه الخير اللي كان مثقف وواعي، لأنه تابع موضوعه بنفسه، وهو اللي قدم نفسه للمستشفى الخاص أولا، ثم تابع مع مستشفى البشير. أعيد وأكرر، تقلق فقط إذا كنت أنت جاي قادم من سفر من مدينة موبوءة ودولة موبوءة، أو كنت على احتكاك لمسافة متر لمدة 10 أيام مع شخص مصاب تم تشخيصه بالإصابة بفيروس كورونا. عدا ذلك قد تكون رشحة عادية، ما في داعي للتوتر. أرجو الاشتراك بالقناة، وأرجو نشر هذا الفيديو لزيادة التوعية لدى مجتمعاتنا العربية. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.